السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عنا هيدي السيارة CLA بيسموها W117. هيدي السيارة عنا مشكلة، ما بتضرب مارش ولا بتدور. لنحكي القصة كيف. نفتح الباب، بسم الله، الضوء، مفتاحها هون. نضرب دبرياج، كونتاكت، ما في شيء. بنلاحظ هون مكتوب بالألماني انه الارباك عنده مشكلة. اوكي، الارباك عنده مشكلة. هلا هون نحط المكنة. اوكي، نيجي لقدام. صاحبها قال السيارة عاملة اكسيدون، عاملة حادث هون ومصلحينها. أول شغلة أنا بفحصها الكهرباء 100%، وهون وصل الكهرباء لجوا على علبة الفيوزات. بنلاقي هذا الخط هون ما في شيء، هذا اللي رايح على المارش. تمام، هذا الخط اللي رايح على المارش منه موجود. أنا هلا حوصل له وصلي هون، نوصلها مع بعضها ونشوف شو حيصير معنا. تمام. مثل ما اننا شايفين انا هلا حطيت هيدي بس الوصلة، صار عندي كهرباء هون. مثل ما اننا شايفين هاي المفتاح، افتح الكونتاكت، تضرب مارش ما في شي، ندرس على الدبرياج ما في شي. اوكي، اوتوماتيك نتعرف عليها ديركت. اوكي اوكي، هيدي CLA W117 بنزين. نقول اوكي، مفتوح الكونتاكت كله تمام. اول شغله بنعمل يعني delete all the fault، يعني بنمحي كل الاخطاء. دياجنوزة اوتوماتيك، لانه فيها اخطاء كتير، كانت البطاريه ضعيفه. نشوف في عنا اخطاء كتير. delete all fault، محي كل الاخطاء، محى كل شيء. بنلاقي عنا بس الاخطاء اللي هي بالSRS تبعت الاربك، 5 اخطاء. بيعطينا هون ال5 اخطاء هن تبعت هدولي.
هذا منزوع ومبين مغير. هديك الميلة كمان وحدة 2. وعندك البورد نتست يلي هو البطارية الأساسي اللي هذا فحصناه نحن. هيدي القطعة وقت اللي بيصير انفجار بيفصل هذا، لذلك أنا هلا وصلت وصلة من هون لهون. وقت اللي بيصير هذا الصاعق بيفقع بيفصل البلوس مشان السيارة ما تدور، بيفصل البلوس عن السلف عن الستارتر. كفي تبع الراس هون فوق يمين وشمال، هذا مصلحينهم كلهم هن هون، بس الازاز بعده مكسور. مصلحة اذا بعمل ديليت بضلوا هن ذاتهم. نرجع انا رياه لورا. بالموتور شتويجريت الكمبيوتر ال HCM بيقول لي ما في اخطاء. زيتس هايتسونج هو هذا الكرسي تبع الحمايات ما لنا علاقه فيه. وعندنا هون السم يمكن له علاقه بالليمبوس تبعت الكرسي. لما نشوف بيقول لك الريلي تبعيت القنصة هون وصل لها كهرباء او في عندها مشكلة. انترن فيلا. انترن كلمة انترن يعني داخلي بقلب الكمبيوتر تبع السيارة. اصبح الموتور شتويجريت الكمبيوتر بده يكون مقفول. هون معطيني انه ما عنده اخطاء، اذا فوت عليه بيعطيني انه الكمبيوتر مقفول اذا بنحب نفتحه ولا لا. مثل ما حكينا لكم هون بلش بيقول لك انه السيارة عاملة كراش، بتحب تحل الكلاش انلوك. هو عامل لوك هلا مقفول الاي سي او تبعت الكمبيوتر يعني. نقول له اوكي. بنلاحظ هون فرايشالتونج ده موتور ستارت nach كراش ايجنس انه هي السيارة عاملة حادث ومقفول واكتيف. هلا افتح الكونتاك فرايشالتونج ستارتنج بدك تحل القفل يعني المقفول ترجع تعمله دي اكتيفيرن. بنقول له اوكي F1. بيحاول هلا يفوت يعمل له فرايشالتن. Der Vorgang wurde nicht erfolgreich. ما مشي الحال. Zündung ausschalten dann wieder einschalten. نعمل محاولة تانية بس بيقول لك انه لازم تطفي الكونتاكت تضوي وتقول له اوكي اذا انت حابب تعيد. احنا حنحاول نطفي الكونتاكت، نرجع نضوي الكونتاكت قول له يس. هلا مش الحال. Freischaltung des Motor nach Crash يعني بعد ما عمل حادث انه مش الحال not activated. لازم تصير هلا السيارة لازم تدور. بسم الله نجرب. فوالا دارت السيارة
هذا هو كل شيء. بدنا نشوف اذا الزبون بده يعمل الاربك بنعمل عليه كمان فيديو. نخمع البروبين. بسم الله. ist freigeschaltet. ضروري نعمل الاربك ان شاء الله خير. مثل ما حكينا عمل له فرايشالتن. تمام. كومبليت ليشن. بدل عنا مثل ما حكينا الاربك عنده مشكلة، ولاحظت انه الكمبيوتر كمان اجته مشكلة جديدة تختص بالاربك. عنا برد قوي كتير. ريد نخمال هن ذاتهم البطارية، السنسور اللي على البطارية بسموها انتليجنت باتري سنسور EBS. الموتور هلا اعطاني عطل جديد، ما كان عم يعطيني اعطال. ريد كومونيكاسيون مدام جنراتور. البوت شاف تبعه منه مزبوط، لانه انا حطيت له هيدي الوصله. هيدي الوصله وقت هذا بتغير بيرجع كل شيء تمام. هذا هو. ارجو ان ينال الاعجاب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.